هلا والله غانمين ابو العز في جديد زي النار. سيداتي سادتي، طبعا صوتي شوية رايح شوي تعبان، اني مريض فايش حطوا like. انا مريض حطوا like يا جماعة، كل like معناته سلامتك. المهم يا جماعة قدام بلش قدام بلش هذا المقطع، انا ما حكيت شو المقطع. اليوم يا جماعة الخير راح نشوف مباراة برشلونة ريال مدريد، اياب الدوري الاسباني. طبعا هي المباراة انا بالنسبة لي تحصيل حاصل، بس برشلونة ماخذ اللقب ماخذ اللقب، ولكن اذا مدريد فازت راح تقرب شوي ويصير في شوية منافسة، اذا خسرت ف bye bye مع السلامة. مع اني بشجع مدريد، ان شاء الله اتمنى انه اليوم راح يكون في رقص كثير، سامبا كثير، كاريوكا كثير من فينيسيوس، ويجلد ام برشلونة. فالمهم بديش اطول لكم في المقدمة يا جماعة، حطوا like قدام بلش هذا المقطع، اشتركوا وهيا بنا لشكو. بس هي مشكلة بواجهها بحياتي، يعني اذا عندكم حل حكون مبسوط. عندي صوبة غاز حلو، دقيقة فرجيكم اياها، شغلها على شعلة واحدة، دقيقة. اخ يلعن ابو الصوبات. مع البرشلونة ايش في؟ والله مفعلين اشي غلط، في اشي غلط، مفعلين هكر كبسة معهم. المهم الصوبة هاي اللي فرجيتك اياها بشغلها شعلة بصير سقعان، بشغل شعلتين بنحرق، مش عارف كيف. مدريد ضايعين يا جماعة والله العظيم، اول 7 دقائق مدريد ضايعين. وحشة كروس. سي yes، اروخو جابه بحاله، اقسم بالله احلى من هدف double kick. سي yes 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 yes، يبلع خليط يا اخي متعة، يا اخي متعتي متعتي، هذا متعتي اروخو. yes يا سلام، حتى yes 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 yes. كويس، خليهم يهجموا، انا بدي اياهم ياكلوا جول برشلونة عشان يهجموا، بديش اياهم يصيروا فجأة ايطاليا 2006، بصيروا اساطير الدفاع. مين هذا؟ مين هذا كرفخال؟ مين اللي جاب ام العيد؟ يا اخي الولد هذا، الولد هذا والله العظيم مبدع. يا اقسم بالله جافي. صدمت الكرة في وجهه. اغسل وجهك كوندي، شواربك تقول لزقة صندل. سلام، شوف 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 المتعة، شوف المتعة، شوف. في مرمى ريال مدريد سجل لمصلحة فريق. خليت ام الهجمة تمشي. هذا الكلاسيكو الذي لا يفقد ولا يفقد. طلعوا كيف نط. مهما رحلت اسماء. شو طخك طلق؟ من الطرف الايسر كرة. والله ريال مدريد هجوميا صاير بخزي. يا ساتر يا فيني بالله. اخ اخ لو سجلت، اخ اخ يا الخلط اللي كان راح يجي. بعد اخر يا سلام، بعد اخر مواجهتين احلى من الجول والله، احلى من الجول. انا مبسوط ما دام اروخو بيتبهدل، انا مبسوط. يا سلام يا سلام نابولي، يا سلام فالفيردي، يا سلام. هل فيها انتهى الكلام؟ بنزيما ليك يا كرفخال، مقابل هدف وحيد. سلام يا كروس يا اخي، كروس يا اخي، كروس المهندس. كرفخال ينقل الكرة بعد ذلك باتجاه لوكا، لوكا عنده كرة بسحر. يلا والله فيها، والله فيها، والله فيها، والله يا اخي خلاص سوي لك شيء يا زلمة، لكن الكرة بتعود. مالك طالع طايح يا زلمة، شو انت؟ اتركها فينيسيوس. يحاول فينيسيوس يتقدم مرة، الله الله على فينيسيوس، على فينيسيوس. اروخو بعد ما طلع من فينيسيوس بسوي زي هيك، انه يعني خلاص I got this، نسيطر على الامور. اخي فينيسيوس لو سجلتها بس. وحينما يحلم هنا رافينيا جماهير البارسا في عودة من خلال كرة من ركلة ركنية تنفذ في كرة خطيرة. يا ساتر حلوة يا كورتوا. تمريرة باتجاه كوندي، كوندي يتقدم، كوندي يحاول تمريرة إلى الطرف الأيمن، وصلت عن طريق رافينيا، رافينيا مر، رافينيا الله. يا ساتر يا رافينيا يا اخي، ايش في امهم اللاعبين؟ برشلونة. يعني بوسكس ما شاء الله قد ما له بيلعب برشلونة بتقدرش تقول عنه بقرة مقدس، عجل مقدس والله. على الصعيد. له ايام وكان سفاح، بس خلص صار اختيار. يا ساتر، هذا شوارب لزقة صندل صار لعيب. وين رايح حبيبي؟ خلاص بكفي. كوندي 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 كوندي. لا ما نفسيش افوز نتيجة، بالله عليك ليفا لا. مربع مربع، شوت شوت، اضرب في لاعب، ارجع شوت، مربع شوت، العب. ايه تطلعوش علي، شو تستنوا مني احكي يعني؟ والله مباراة بتخزي اقسم بايات، اللي بعرف ما حضرت الشوط الاول، خلصت الشوط الثاني وخلص. الله توقيت الجول. بسم الله بركة الله، اتمنى الشوط الثاني جميل للمشاهدة وممتع للمدريدي، ونتمنى انتصار ملكي وعودة المنافسة على ايش؟ الدوري الاسباني. نعم ليش هيك بحكي؟ ما بعرف. لأن يدخل بديلا في قادم الدقائق وفي قادم اللحظات في تشكيلة ريال مدريد، بينما هنا فيني دخل، فيني انطلق، فيني وعرضية، فالفيردي الله. لماذا لم تترجم إلى هدف هذه الفرصة؟ منقولة باتجاه روبرتو، روبرتو والعرضية. كيف بدي اصفق من المايك انا؟ رائع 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 يا اناتشو، اقسم بالله يا انك اسطوره. قاعد بدهم يبدلون، تطيحوا مندي بداله. عمري فينيسيوس، لوكا مودريتش في كل المواعيد، في كل المواعيد. يا زلمه هيك قال اخ فاول، ما توجعش حتى. رافينيا في الوصول، ليفا عنده كرة، ليفا في تسديده. اقسم بالله شفتها هدف، اقسم بالله شفتها هدف. يا ساتر يا ليفا. أن يفعلها ليفا باليسار. مش في سووا skip للركنية هم، كيف فجأة صارت الكرة مع ديونج قبل بالجول؟ فما حاجة، يا welcome يا welcome، يا اهلا يا اهلا. طبعا دربوا ثلاثة نزلوا واحد. شوف التكتيك العظيم من انشيلوتي. يا سلام يا سلام يا رب، هي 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 عليك. يا ساتر يا روديجر، وحش. حلو حلو، قاعدين بدوروا وين في عيد، خل نروح نجيبه العيد. وين عيد؟ مع كورتوا، عيد هان هان، ايش في؟ يا ساتر يا لوكا، اقسم بالله يا انك رائع. يلعب كرة إلى فيني، فيني راح، فيني راح، فيني عنده كرة، لكن كوندي كان في التغطية، لكن كوندي كان في التغطية. استعاد الكرة قبل أن يستعيدها رودريجو. الله! كرفخال أسوأ لاعب في مدريد يا جماعة والله. مفتوح، فرصة إلى بوسكيتس، عرضية. أوف يا ليفا، أوف. ليفا أراد يا ساتر. المباراة الأول في الشوط الثاني. يا سلام يا سلام رودريجو، يا سلام. رودريجو والتمريرة إلى داني كارفاخال، عرضية جول، هي داني شو داني؟ ماركو أسينسيو، جول. واخيرا يا زلمه بدي اسوي reaction، ردة فعل، افوز، افوز يا زلمه. تسلل والله، متسلل والله يا اخوان، متسلل. بالله لا ترجعوا لأم الفار، بس كانه متسلل يا اخي، بالله لا، بالله لا. الزاوية هذيك كان متسلل فيها. GG يا اخوان، التغى الهدف. ريال مدريد اذا يتقدم في النتيجة. والله اني عارف يا جماعة، والله قلت لكم اقسم بالله قدام يرجع الفار متسلل. يا ليل فرحت وخلطت وكيفت يا اخي. يلا يلا، هي هي هي. رودريجو والعرضية، كريم كريم، فيني والتسديد. وحش يا كريم، اقسم بالله حوت يا كريم. اول شوطة برا، ثاني شوطة صدها صح هو. بنزيما. يا الله والله العظيم مش عارف مين اسوأ، انت ولا كرفخال. هيا رودريجو جوس. يا سلام حلوة يا زلمة. كرفخال ايش بتسوي يا زلمة؟ والله كرفخال اقسم بالله لا هجوميا ولا دفاعيا طل. حلو ممتاز ممتاز، nice nice nice. كسيه كمان، كمان كسيه على مدريد، على انشيلوتي، على كرفخال، على بنزيما. ما هو فيش ظهير، ما فيش ظهير يدافع. يلعن ام السيناريو الخرا يا زلمة. سبحان الله، تقدمنا ولا الجول ومن وراء كرفة كلب، كرفة حمار، كرفة حيوان. يا اخي يا اخي والله متى متى انبسط انا مشان الله يا زلمة. ممكن في شخصية بصل هسه تطلع. طلع والله كان مكيفين وكأنه نهائي دوري الأبطال. شوتها وصفر يا حكم مبينين. okay شكرا شكرا. okay سيدات سادتي، هيك بقدر اقول لكم انه هذا المقطع انتهى، بس خلص حط like. هيا بنا هيا بنا يا اخي والله. السلام عليكم.